وفي هذا الخبر حيث أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأنه من المرتقب أن تهم مزخات رعدية قوية وتساقطات ثلجية من يوم الخميس إلى السبت المقبل عددا من أقاليم المملكة. وأوضحت المديرية في نشرة إنذارية من المستوى البرتقالي أن زخات رعدية قوية من 20 إلى 35 ملم ستهم ابتداء من الساعة الثانية زوالا إلى غاية الساعة 11 من مساء يوم الخميس، كل من أقاليم إفران وبولمان وسطرو وميدلس والحاجب وجرسيب وتاوريت وجرادة وبيجيج وتازا. وفيما ستهم هذه الزخات الرعدية من 40 إلى 60 ملم يوم السبت المقبل، كل من أقاليم الفحص أنجرة والمضيق بنيدق وطنجة أصيلة وتطوان والناظور والحسيمة ودريوش. وأشار المصدر الذاتي إلى أن هذه الزخات الرعدية من المحتمل أن تكون مصحوبة محليا برياح قوية وتساقطات وبرد، بالإضافة إلى أمطار رعدية معتدلة من 15 إلى 25 ملم يوم الغد الجمعة بأقاليم الحوز وأسلال وابن ملال وميدلس والحاجب ومكناس والخميسات والرشيدية وفاس. وأضافت النشرة الإنذارية أن تساقطات ثلجية من 15 إلى 25 سنتيمتر في ال 24 ساعة الأخيرة ستهم من الساعة الثالثة زوالا من يوم الخميس إلى الساعة 11 مساء من السبت المقبل، كل من أقاليم الحوز وأزلال وابن ملال وبولمان وميدل، فيما ستهم رياح قوية من 75 إلى 85 كيلومترا في الساعة يومي الجمعة والسبت. أقاليم السأزاق والسكة أشبها وقلميم وسيديفني وطاطا وتيزني. وأوردت المديرية تساقطات باردة تتراوح درجة الدنيا ما بين ناقص 8 وناقص درجتين، ودرجات العليا ما بين ناقص 2 و3 درجات. تهم يومي السبت والأحد مرتفعات الحوز وأزلال وابن ملال وورزازات وتنغير وبولمان وميدان. إذا كان هذا الخبر فيما يخص الأرصاد الجوية في هذه الأسبوع. إلى هنا سأودعكم وألقاكم في الفيديو القادم بحول الله، وإلى اللقاء.